الخوت، escale جديد، زربوا عليه، هذا ما خاصوش يتزقل وما خاصكش تعطلو. صحوا معايا دماغك مزيان. غتقطع من المغرب لموريتانيا، موريتانيا بلا فيزا للمغاربه، المغرب موريتانيا aller-retour، غتقطع نواكشوط. حل معايا دماغك، المغرب غتقطع aller-retour لموريتانيا نواكشوط، غتريح في نواكشوط شي 4 ايام، 3 ايام في لوطيل تا اللي بغيتي. من بعد غتقطع في Air France، غتقطع من نواكشوط لسان باولو البرازيل، aller و retour، aller من نواكشوط لسان باولو وال retour من سان باولو لنواكشوط. هذا هو التبات. انت عندك الغرض في ال aller، ملي غتقطع في Air France من نواكشوط لسان باولو عندك escale 4 السوايع في شارل دوغول، ما كاينش اللي غيوقفك برحمة بالرضا ديال الله سبحانه وتعالى وبرضا الوالدين. وانا غنخلي لكم l'exemple ديال ال ticket كي خاصكم تاخذوه، كي غادي يكون ال ticket، كي غادي يكون، انا غنخليه لكم. ال ticket غيكون على هذا الشكل: 4 السوايع و20 دقيقه، escale شارل دوغول.